يتعلق بالماليه ديال المؤتمر، تقريبا التكلفة غتكون في حدود 40 45 مليون. كاينه ولا نديروا الصينية بحال لا. في جيتي؟ الجمعيه، حنا عندنا الداعمين ديال الجمعية اللي هما اعضاء الجمعية بالاساس. ولكن ما شفناش الحملة فين. حنا اعضاء ديال الجمعيه، راه بحال كتقول تجي لداركم وتجمع الفلوس وسط الدار. آه، غا بيناتكم. آه طبعا، الجمعية زائد بعض المتعاطفين معها، زائد بعض المؤسسات، لان مثلا ال CNDH عطاونا 10 المليون. المجلس الوطني لحقوق الانسان، ايوا انت سيدي. لا، حنا اللي كيعطينا شي حاجة تنقولوا، مع العلم 10 حنا مليون. كتبنا لكاع، كتبنا من رئيس الحكومة الى مختلف الوزارات. اخنوش كتبتوا له؟ طبعا. عطاكم؟ ما عطاناش. كل ما وصلتوش الكتابه. يمكن. الداخليه؟ ما كتبناش له. علاش؟ حنا كتبنا، كنمشيو للجهات المنتخبه اللي مولفه كتدعمنا. مثلا كتبنا لوزارة العدل باعتبارنا نشتغل في المجال الحقل الحقوقي المرتبط بالعدل. ما عطاكم وهبي؟ ما عطاناش. حتى ريال؟ تاريخ. وكتبتوا له؟ طبعا. تكون ما وصلاتوش. المندوبيه الوزاريه. لا، بلاتي بلاتي، وهبي راه خصنا نوقفوا عنده الله يحفظك، حيت هو عضو سابق ديال الجمعية المغربيه. عضو سابق للجمعيه، ما عطاناش. السي وهبي عضو سابق للجمعية المغربية لحقوق الانسان. حتى ريال؟ تاريخ. وتاكدتوا بانه توصل؟ طبعا، حنا مشينا حطيناها وكل شيء. ولكن أنا احسب معلومتي، وتقدر تصحح لي الا كنت غلط، تاريخيا وزراء العدل كانوا كيدعموا الجمعيه، واعطاك دعمكم الرميد. طبعا. وفي معلومتي دعمكم بن عبد القادر. Oui. ومع شكون تا عبد الواحد الراضي دعم واحد المرة. طبعا، لان المؤتمرات الجمعية السابقة كانت وزارة العدل هي اللي كتعطينا الكيران باش كيمشيو المؤتمرين من الرباط لبوزنيقه. اول مرة في تاريخ وزارة العدل ما كتدعمش. Oui. كي تقبلتوها؟ عادية جدا، ما بغاش يدعم ما يدعمش، هو من حقه، هذا مال عام. هو عضو سابق للجمعية المغربيه. علاش المواقف دابا اللي كيدير هي مواقف الجمعيه؟ علاش المنخرطيه؟ انا الهجوم اللي تعرض لي دعيت شي واحد. بيتاس؟ حتى هو ما عطاناش، كتبنا ليه. كتبتوا البيتاس؟ طبعا، كتبنا لوزارة التربيه، كتبنا لوزارة التضامن، كتبنا لمجلس النواب، كتبنا لمجلس المستشارين. كتبتوا له؟ حتى هو كتبنا ليه. كل ما وصلتوش عمق. مجلس المستشارين حتى هو كتبنا ليه. والو. الوحيدين اللي عطاونا الدعم لتنظيم المؤتمر هو المجلس الوطني للحقوق. واش كيردوك، يعقبوك، يفصلوا الصمت؟ كيهضروش. لطيفة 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 لطيفه. وعندكم صفة المنفعة العامة. طبعا، وبغينا مؤتمر، ما بغيناش شي دعم شي برنامج. اي مؤتمر وحقوق الانسان هكا هكا. زيدني عزيز شي جهة اخرى، خليهم مزيان يعرفوا المغرب. لا، كتبنا لكل شيء، لكاع المؤسسات وكاع الجهات المنتخبه، مثلا مندوبيه حقوق الانسان، المندوبيه الوزارية، حتى المندوبيه والو. المندوبيه والو. المجلس ديال الرباط كتبنا ليه. الجهة ديال الرباط كتبنا ليها. يا لطيف يا لطيف يا لطيف. الجماعة ديال سلا كتبنا ليها. والو والو. كنت عارف. خطير هادشي. ولكن بالرغم من ذلك غنظموا المؤتمر ديالنا بشكل عادي جدا، لان اهم حاجة اللي تعلمنا في الجمعية من خلال هذا التضييق هي نعولوا على راسنا.